تعرفوا بان بلادنا الحمد لله من البلاد اللي عندها برامج سكنيه واللي كانت منذ 2002 والحمد لله حققت واحد المجموعه ديال النتائج والحصيله ايجابيه مكنت الى حدود نوفمبر 2024 من انجاز حوالي 727 ألف وحدة سكنية حصلت على شهادة المطابقة في إطار برنامج السكن الاجتماعي 250 ألف درهم، منها 680 ألف وحدة تم التسليم ديالها. إنجاز حوالي 30 ألف وحدة سكنية حصلت على شهادة المطابقة تهم البرنامج السكني المنخفض التكلفة ديال 140 ألف درهم. تعرفوا بأن هذه البرامج انتهت في دجنبر 2020 والوزارة انطلقت في برنامج، والحكومة انطلقت في برنامج جديد 2024 اللي هو برنامج دعم السكن. هذا البرنامج تهدف نغطيو بعد الاحتياجات تاع السكن ديال فئتين، لان الطبقه المتوسطه ما كانش تستفد من الدعم في هذه البرامج السابقه، المساهمه في تقليص العجز السكني وكذلك اشراك القطاع الخاص وخاصه المتقولات الصغرى والمتوسطه. نتائج نعتبروها جد ايجابيه الى في ظرف سنه واحده تجاوز العدد تاع المواطنين الراغبين في الاستفاده من برنامج الدعم المباشر للسكن 110,000 مواطن. بلغ عدد المستفيدين اكثر من 35,000، شكلوا المغاربه المقيمين بالخارج 26% والشباب النسبه تاع 32%، 63% استفادوا من الدعم المالي قدروه 70,000 درهم، 37% استفادوا من الدعم بقيمه 100,000 درهم. كذلك كان واحد التأطير اقتصادي مهم، لان كان الطموح ديالنا هي اقلاع القطاع اللي كان يعرف واحد الركود، وساهم هذا البرنامج بارتفاع مبيعات الاسمنت ب 9.45%، ارتفاع قروض الاسكان ب 1.17، وارتفاع القروض الموجهه للمنعشين العقاريين ب 7.2. وهذا البرنامج مكن واحد المجموعه تاع المدن اللي ما كانتش استفدت بالسكن الاجتماعي 250 ألف درهم، سطاد، جديده، بن سليمان، وجده، بركان، تازه، واحد المجموعه المدن اللي ما كانش استفدت واللي اليوم تنشوفوها كاينه في هذا البرنامج. تتعرفوا بان الانتاج الوطني ديالنا تيوصل 113,000 ما بين 113,000 و 114,000 سنويا. كان الهدف ديالنا المسطر في سنه 2024 75,000 وحده اللي بغات تدعم من طرف دعم المباشر، وكذلك المشروع ديال 250,000 درهم. وصلنا حاليا 94,000 وحده، تجاوزنا الهدف ديالنا بزائد 125%، وهذا تيبين لنا بان الحمد لله هذه السياسه سياسه ناجحه وكاين تراكمات والمستقبل